صباح الخير، صباح النور، مرحبا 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 بكم، نورتوني وشرفتوني. بديت لكم بالصباح وبقهوة الصباح، روتين كله نشاط وحيوية، روتين تنظيف، وان شاء الله يا ربي يعجبكم الروتين هذايا. لهنا حليت باكو الحليب باش نصبو في الدبوزه نتاعو وباش نعمل قهوتي. بطبيعتي انا الباكو الحليب نفرغه باش ما يبقاش هكاكا محلول، خاطر بطبيعتهم ما همش يبيعوا فيه بكل الغطاء بتاعه، هاكا واحد يعمل له دبوزه ويفرغه خير من اللي يبقى الحليب في الباكو. حتى صغير يجي يصب من الدبوزه ولا حاجة ينجم يصب، مش كيما الباكو ساعات كي يتحل بطريقة ماهيش مستوية، الحليب يتبزع. عفوا، ساي عملت القهوة بتاعي باش نخرج نشربها في وسط الدار بحذا النباتات وبحذا العصافر متاعي. ديما انا الصباح نحب نبقى غاديكا، حتى القهوة نشربها خير من اللي نشربها الداخل، هاكا في الهواء وفي الخضار وبحذا العصيفرات، طاقة إيجابية. الحقيقة هالنهارات الكلنا نفسيتنا تعب، الكلنا ربي يعلم بينا، إن شاء الله ربي ينصرهم والنصر آت إن شاء الله. باش نشرب القهوة متاعي وباش ندخلو نعملو تنظيفة عميقة وتنظيفة باهية للصالة. الفتيات حسيتهم ياسر فيهم غبرة، لازمهم تنظيفة باهية وتنظيفة سهلة بزوز مكونات بسيطة ننظفو الصالة متاعنا وترجع عبارة جديدة. واللي عندها بطبيعة صغيرة يمسوا بيديهم ولا فيها بلايص تغطيها نتصور خير. بطبيعة فما عباد ما عندهمش بيت زايدة باش يعملوا بيت قعاد ولا حاجة، تبدا الصالة هذاك هو نفسه، هاكا نغطوها حتى على البقايع وعلى الصغيرات وعلى المسان. بالطبيعة الحاجة كي نحافظوا عليها ونداوموا عليها تداوم معانا، وحتى بعد حتى كي واحد باش يبيعها ولا حاجة تجيب له السوم وما تبداش مسخة ولا مجرت. الحقيقة ما عاد يشريها حتى حد. لهنا قضيت شوية ما دافي ماهوش ما سخون، وشوية صابون سائل، هذاك هو اللي انا باش ننظف بيهم. بالطبيعة ما نعملوش لومو، خاطر اللومو يشهب الحاجة ويخلي فيها كل البلايص الابيض. نبل المنديله بالماء والصابون السائل ونبدا نمسح هكاكا. والله كان تشوفوه الماء كيفاش مسخ، تظهر لي هي الصاله نظيفة، اما الحقيقة ماهيش نظيفة. هكا كي عملت لها مسحه عميقة ومسحه باهيه، ووسعت بالي حتى مع كل البلايص وقت الدخلة ذوكا نظفتهم بالبلاصه بالبلاصه. الحقيقة بعد نلقى الصاله نظيفة وحتى لونها متبدل. ساعة ساعة نعملو شوية ماء دافي وصابون سائل وننظفو الصالون متاعنا. وكل حاجة راي نعتنو بيها، وكل حاجة نداومو على نظافتها تدوم معانا وتظهر عبارة جديدة وما تبداش منظرها خايب ونبداو فادين منها الحاجة هذيك. اي حاجة هي في الدار واحد يستحفظ عليها ويعتني بيها تداوم معاه، وحتى كي يحب يفد منها ولا يحب يبيعها يبيعها، ما تبقاش مطيشه الحاجة هذيك. اهو كان نمسحهم كل الجاري الكل، نحي نحطهم على شيره ونكمل نمسح كل اللي تحت الجرايه زاده والحواشي نتاع الفوتاي والكل، نعمل لهم تنظيفه باهيه. بدلت انا الماء الحقيقة حكاية مرتين خاطر حسيته مسخ، نعاود نبدله ونعمل صابون جديد وعملت الحقيقة مسحه باهيه وظهرت عبارة جديدة. بالطبيعة ما نجهدوش رواحنا، اما هوكا كل مرة ننظفو بلاصة في الدار ننظفوها تنظيفة باهية. ننظفو نبداو مثلا ببيت النوم، بعد الصالة، بعد الكوجينة، هكاكا بيت الصغار، كل مرة ننظفو بيتا وما نجهدوش رواحنا، ونلقاو الدويرة ديما نظيفة وديما الدار مزيانة وعايشين فيها. بالطبيعة لازمها نظافة ونظام. هاكا هكاكا ندور عليهم الكل ننظفهم. بعد باش نجبدهم القدام ونمسح، نجيب الخيشة والماء ونمسح وراهم. هاك التريكنا ذوكا اللي يبداو فيه بالغبيبل زادا واحد ينظفهم. هذاك هو روتين الدار، التنظيف، غسلان معون، ترتيب فطور. هكا كل مرة نشارك معكم حويجة. ان شاء الله ربي تعجبكم القناة. نحب نشكر الناس الكل اللي دخلت جديدة لقناتي، ان شاء الله ربي يخليكم ليا، على عيني وعلى راسي دعمكم ليا. وشكرا شكرا للناس اللي تحط لي في ال like و commentaire مزيان، والله العظيم كومنتاريتكم نقراهم ونشكركم برشا. وان شاء الله ربي يخليكم، وان شاء الله ربي يعين الناس الكل في اي مجال، في اي خدمة، ان شاء الله ربي يعين الناس الكل. وكان فما ملاحظات، كان فما اي معناها ملاحظة زاد نقبلها باحترام وبتربية، وكان نصيحة باهية نقبلها وعلى عيني وعلى راسي. وان شاء الله ربي يخليكم. هو واحد حل قناة بالطبيعة يستنى في ناس تدعمه، في ناس تحب تتفرج عليه، في ناس تبدا تستنى وقتاش يهبط روتين، وقتاش يهبط الحاجة باش تتفرج وتعطي رايها. ومحليكم ومعزكم ومحلى كومنتاريتكم، وان شاء الله ربي يخليكم ليا. فما ناس الحقيقة من اللي حليت وما نساونيش في ال j'aime، ما نساونيش في ال commentaire، نشكركم برشا وان شاء الله ربي يخليكم. انا راني ما نكبر كين بيكم ومنحقق السوايع كان كي تتفرجوا انتوما في الروتينات بتاعي. ما نجم نقول حتى شيء كان نشكركم على دعمكم ليا. بالطبيعة الواحد يلزم يشكر الناس، يشكر فضلهم، يشكر دعمهم، يشكر اللي هما عطاوك من وقتك وتفرجوا عليك ودعموك. هذا الواحد ما يلزموش ينساه، حتى ولو كبرت القناة، حتى ولو واحد معناها قناته كبرت ولا ما يقول لك لا، لا بالعكس، احنا ديما محتاجين لدعم الناس ومحتاجين اللي الناس تتفرج علينا وتدعمنا، خاطر بلا بيهم هما القنوات عمرها ما تكبر وعمرها ما نقدموا ولا نحققوا سوايع ولا يكون عندنا مشتركين. نرجع معكم للروتين. ساي لهنا مسحت مسحة باهية الفوتيات، رجعت باش نرجع لهم الجاري متاعهم هاكا هذوكا، وباش تمشي زاد الفوتيه ذيك اللي محطوط على شيره باش نعمل له مسحه زاد باهيه. وان شاء الله يا ربي تعجبكم التنظيفه هذه. الحقيقة أنا ما عنديش شكون يمسخ. الحقيقة ولدي ما شاء الله عليه كبر ويفهم، ما يمسش بيديه، أما الغبرة بصراحة الغبابر برشا لازمك المسحة هذيك ساعة ساعة لازمة، وباش نحافظوا على الحاجة متاعنا لازمنا نعتنوا بيها. تلقاوني زادا على التيك توك مع اسمهان في التيك توك، شنو نهبط زادا. مرحبا بكم الناس الكل. الطقس الحقيقة مازال سخور، سبحان الله، تقول علينا في الصيف، والله حتى اللبسة واحد بطبيعته مازال مصيف. الطقس سخون، surtout البارح واليوم شوية هكا عجاج معجج الطقس. ربي يرحمنا وتبرد الدنيا شوية. لهنا ساي كملت كل حاجة شدت بلاصتها، كل حاجة نظيفة هيك محلاها. بالطبيعة ال partie الأخرى من الصالة نظيفة وما فيها حتى شيء. نظفت أنا اليوم وين الفوتيات والبلاصة هذه، كملت خرجت السطل، راحة نفسية الحقيقة، دويرة نظيفة. هذايا روتين كان من قبل ما نركب الفطور، عزمت عليها ونظفتها باش انا بعد كي نركب الفطور تبدا الدار نظيفة. الى اللقاء في روتين جديد ومرحبا بالجميع.